السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اوجد قيمة x ثم تحقق من الحل. معنى هنا 1/8 أس x زائد 8 أس x زائد 8 أس x زائد 8 أس x بتساوي 64. المطلوب إيجاد قيمة x، وطبعا التحقق من الحل في آخر الحل هنتحقق سويا. على بركة الله نبدأ مع بعض عرض الفكرة وعرض الطريقة، لكن رجاء اللي بيشوفنا لأول مرة يشترك في القناة ويفعل زر الجرس ليصله كل جديد. والباحث على أسئلة المعادلات وشروحات المعادلات يجدها في قائمة تشغيل في قائمة بعنوان المعادلات. على بركة الله نبدأ الفكرة والطريقة، لكن رجاء اللي بيشوفنا لأول مرة يشترك في القناة ويفعل زر الجرس. هنا المعادلة كما نرى أمامنا، هننظر للمقام. احنا ممكن ان احنا ناخد هنا التمانية أس إكس كعامل مشترك، فتكون المعادلة كالتالي. في البسط طبعا الواحد كما هو، وفي المقام هيكون 8 أس إكس. هنا دي طبعا نقسمها عليها تعطي 1 زائد نفس الشيء 1 زائد 1 زائد الواحد. دي بتساوي طبعا 64 كما هي. فبالتالي هنا لو جينا نشوف الواحد يعني أربعة، دي كل ده المجموع ما بداخل الأقواس بيكون 1، يعني إذا هنا هيكون فوق في البسط 1 هنا على 8 أس إكس مضروبة في كام؟ مضروبة في الأربعة. وبالتالي دي بتساوي 64 هنا. ادي 64. طيب هنا هنشوف البسط كما هو 1. التمانية دي عبارة عن كام؟ 2 أس 3. ادي 2 أس 3 الكل طبعا أس إكس مضروب في هنا الأربعة عبارة عن 2 أس 2 طبعا. هنا بتساوي، طب ال64 دي عبارة عن كام؟ عبارة عن 2 أس كام؟ 2 أس 6 بتعطي 64. طيب نظبط هنا الأمور، هيكون الشكل بتاعنا كالتالي. هتلاحظ طبعا هنا ان احنا هنعمل شرطة كسر هنا، ونحط اسفلها 1 ونبدأ طرفين في وسطين ونشتغل كالتالي. وطبعا هنا 2 أس 3 الكل أس إكس بنضرب الأسس بتبقى دي 3 إكس على 2 أس 3 إكس مباشرة، عشان نبقى عارفين يعني دي الناتج هيكون 2 أس 3 إكس مباشرة. هنا مضروبة في كام؟ هنا في 2 أس 2 مضروبة في ال2 أس 6. وهنا بنضع النقطة دي تعني ضرب، تعني علامة ايه؟ ضرب، عشان نفرقها بين الاكس، عشان ما يحصلش اي اختلاف بين الارقام. طبعا ده بتساوي الواحد في واحد بيكون الايه هنا 1. هتلاحظ حاجة ان هنا الاساس اصبح 2 2 2. جميل جدا. فبالتالي هيكون معاك الاتنين هنا أس 3 إكس زائد، هنجمع بقى الأسس، زائد الاتنين اللي هنا دي زائد الستة. دي بتساوي كام؟ بتساوي الواحد. هتقول له الله، طب هنتصرف في دي ازاي؟ ما انت تعلم ان 2 أس 0 بتساوي كام؟ بتساوي 1. جميل كده. دي شوف الفكرة اللي جاب دي، فكرة جميلة جدا. فبالتالي انت هتعوض عن قيمة الواحد ده ب2 أس 0 عشان تخلي الأساس هنا يبقى هنا في زيه أساس. شوف لابد يكون في دهاء في الحل، ان انت تفكر بدهاء وذكاء عشان تقدر ان انت توصل للحل بتاعك بإذن الرحمن. يبقى هنا 2 أس 3 إكس زائد ال2 و6 كام؟ 8. دي بتساوي على طول 2 أس كام؟ 0. ما القيمة دي هي نفسها بالظبط. فأصبح معاك هنا الأساس هنا 2 وهنا الأساس هنا 2. فبالتالي هتساوي الأسس ببعض، يبقى هيكون 3 إكس زائد ال8 دي هتساوي كام؟ بتساوي الصفر. طيب هنا 3 إكس زائد 8 بتساوي الصفر. فبالتالي 3 إكس دي ممكن نقول بتساوي كام؟ بتساوي -8. طب ما تيجي نقسم على معامل الإكس اللي هو التلاتة، نقسمها للطرفين. فبالتالي هنا بدي بالسلامة ودي بالسلامة، هنطلع بقيمة الإكس اللي احنا عايزين نجيبها بقى بتساوي كام؟ بتساوي -8 على 3. هتقول له الله، إكس ب8 على 3. طب أعوض إزاي وأطلع الناتج؟ هنتحقق وهوريها لك بالفعل، هتطلع معايا إن شاء الله صحيحة. هنا هنبتدي ان احنا نعوض عن قيمة الاكس ب -8 على 3. البسط طبعا كما هو 1. هنا هتكون الثمانية أس كام بقى؟ -8. خلي بالك هنا بس التمانية دي أنا مش هكتبها بالصورة دي، ما اكتبهاش بالصورة دي. أمال هكتبها إزاي؟ التمانية أنت عارف إن هي بتساوي كام؟ بتساوي 2 أس 3. خلي بالك أهي، شوف 2 أس 3 أهي. الكل أس كام؟ الإكس بقى بتاعتنا اللي هي
8 على كام؟ على 3. ابتديت انت اعتقد تفهمني دلوقتي ان الثلاثة في المقام هتروح مع الثلاثة اختصارات، هتلاقي ان الدنيا هتمشي. شوف معايا دلوقتي الفكرة. يبقى هنا 2 أس 3 نفس الشيء، الكل ايه؟ هنا أس سالب كام؟ 8 على 3، زائد نفس الشيء هنا 2 أس 3 الكل أس سالب 8 على كام؟ على 3، زائد الأخيرة بقى 2 أس 3 الكل أس سالب 8 على 3. والمفروض إن ده عايزين نثبته إنه بيساوي، لسه هنشوف إنه بيساوي ال64 ولا لأ. المفروض هنمشي معاه. فبالتالي هنا أنت بتختصر المقام ده مع الثلاثة اللي هنا، وهنا نفس الشيء فيهم كلهم، فأصبح هنا أصبحت المسألة هتكون بالصورة التالية. البسط كما هو زي ما اتفقنا لواحد هنا على المقام هنا كام؟ هيكون معاك 2 أس سالب كام؟ سالب 8، وهنا زائد 2 أس سالب 8، هنا نفس الشيء زائد 2 أس سالب 8 زائد 2 أس سالب 8، هنا بتساوي المفروض 64. طبعا ده في حالة إثبات، لسه هنثبت الكلام ده. فبالتالي هنا هيكون واحد على هنا المقام بتاعنا. لو جينا نلاحظ هناخد هنا، لو خدناها كعامل مشترك هتكون اللي هي 2 أس سالب 8 ونقسم عليها، هتكون معاك كام هنا؟ هيكون معاك 4. نفس الفكرة، فاهمني؟ فبالتالي هيكون يعني معناها 4 مضروبة في 2 أس سالب كام؟ سالب 8. فبالتالي هتساوي، طبعا احنا عايزين نثبتها ان بتساوي ال64. فهيكون معانا هنا الواحد على، طبعا الأربعة ده هنخليها 2 أس 2، اهي 2 أس 2 مضروبة في كام؟ مضروبة في 2 أس سالب 8. طبعا احنا بنثبتها انها ايضا بتساوي ال64. دي بتساوي هنا الواحد كما هو، وتحت هنا في المقام 2 لأن الأساس هنا ثابت، فهيكون معاك 2 هنا زائد سالب 8 هنا بتساوي، المفروض إنها تطلع 64. فبالتالي هنا هتكون دي بتساوي نفس الشيء واحد على كام؟ واحد على هنا الاتنين هنا 2 فوق زائد سالب، يعني سالب كام؟ سالب 6. واحد على 2 أس سالب 6 دي بتساوي هنا الناتج هيكون بتاعنا 64. لسه طبعا احنا مستمرين في عملية الإثبات بتاعتنا. هيكون هنا الاتنين أس سالب الستة اللي هي موجودة في المقام دي، هنخليها كده لكل أس سالب كام؟ سالب 1. دي مفروض بتساوي كام؟ ال64. فدي معناها ايه؟ هنا السالب هنا في سالب هيكون ايه؟ موجب، يعني 2 أس 6. وفعلا 2 أس 6 بتساوي ال64. يعني أفهم من كده إن قيمة الإكس بتساوي فعلا سالب 8 على 3. شكرا لكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.